نوفي ولا نوفي ولا مع محمد بوغلاب. ولا انتم مستنسين لقيت هذا تسمعوا نوفي ولا ما يفلت شيء محمد بوغلاب. محمد بوغلاب اللي محمد بن حامد بوغلاب اللي تم استدعائه من للتحقيق الحقيقة، وكعلاش يتعذر اليوم في بلد الحريات وأنه يقدم العمل متاعه ويخدم الخدمة متاعه. تم استدعائه وصوته اليوم نعتذر نيابة عن زميلي محمد بوغلاب من كل متابعي هذه الفقرة، من كل متابعينا اليوم يتعذر وأنه باش يقدم ما يفلت شيء ويقدم الكلام الحر متاعه لأنه يتم استدعائه للتحقيق. محمد بوغلاب إن شاء الله يرجع لنا في أقرب الأوقات ونتابعوا معكم على كل. اليوم يتعذر علينا وأنه نقدموا لكم في نفس التوقيت فقرة ما يفلت شيء. يا محمد يا بوغلاب، نوفي ولا نوفي ولا مع محمد بوغلاب. التضامن اللامشروط من كل الفريق اللي موجود هون في كاب اف ام، اللي نيابة عنهم زاد نقولوا انه نتضامنوا مع زميلنا وصديقنا محمد بوغلاب، والشدة وتزول. الحرية هي الأساس والمبدأ، ومبدئيا من قبل يسقط الفصل 54 سيء الذكر. نواصل بعد الفاصل. كابوتشينو.